السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في نهار جديد وفيديو جديده. كما كتشوفوا في la vidéo، فاحنا كنتواجدوا عند مرجان، نشوفوا العروض اللي دايرهم لينا بمناسبة راس السنه. ونبداو بهاد les pantoufles هادو، اللي الثمن ديالهم هو 50 درهم. هادو راه فيهم le choix، راه ما كاينش غير هادو اللي حاطين هنا، يعني راه كاين واحد الجهة كلها des pantoufles. كاين هادي اللي كتكون في اللون الاصفر، هادي اللي بالموف، وكاين ايضا هذيك اللي فيها بحال الجاكار هكا كي كيجيو. وكاين ايضا حتى ديال الرجال اللي تاو نفس الثمن، حتى هما الثمن ديال 50 درهم. راه فيهم الالوان، فيهم ازرق مغلوق، فيهم gris مفتوح، وفيهم gris مغلوق، وفيهم حتى الكحل ايضا. انا حاولت نوريكم هكا باش تشوفوا الالوان اللي فيهم. كاين هاد المخاد هادو ديال ريشبوند، يعني امبريال، الثمن ديالهم هو 56 درهم، فيهم 70 على 45 سنتيم، وفيهم 900 في ال garnissage هكا كيجيو. كاين ايضا هاد les pantoufles هادو، فيهم هاد اللون الوردي. الثمن راه كيختلف على حسب، كتبقى على حسب la matière. بحال هادو مثلا 79، هادو اللي هنايا 89، كاين ديال 69، 49، يعني كاين جميع الاشكال وجميع الاثمنه. كاين حتى ديال 99 درهم. المهم نتوما كيبقى لكم الاختيار شنو كتفضلوا. كاين هادو اللي الثمن ديالهم هو 49 درهم. vraiment هادو سخيخنين و يعني confortables. وكاين حتى ديال الرجال هكا كيجي في هذا اللون هذا الزيتي اللي فيه الصفر، الثمن ديالو 69 درهم. كاين هادو اللي الثمن ديالهم هو 89 درهم، واللي حداهم راه الثمن ديالهم هو 79 درهم. voilà كيفاش كيجيو. حتى ديال الرجال فيهم الاشكال والانواع، وتا هما فيهم le choix فين تختاروا فين تعزلوا. حتى هادو كاينين، الثمن ديالهم هو 59 درهم بلاصة 89. نتمنى من الناس اللي ما مشتركاش في القناة تشترك فضلا وليس امرا، باش هكا تكبر العائلة ديالنا ونزيدو نتشجعوا نحاولوا نوصلوها ل 1000 abonnés. جزاكم الله خيرا. وكاين هذا الشكل هذا في les pantoufles ديال الرجال اللي الثمن ديالهم هو 60 درهم، كيجيو في هاد الالوان هادو، يعني كيجيو في جوج ديال الالوان. voilà، تا هادو راهم مريحين وخفافين. كاين هاد الكويسات هادو ديال la marque سيلفانا، كيجيو على هاد الشكل هذا كما كتشوفوا. الثمن ديالهم هو 23 درهم في بلاصة 40 درهم، كيجيو فيهم 6 ديال الكويسات. انا حاولت نوريهم لكم هكا تشوفوهم عن قرب كيفاش دايرين. كاين هاد الكبيسات هادو، كيجيو هكا بلديين، الثمن ديالهم هو 60 درهم. راه فيهم des motifs مختلفين. انا حاولت جاوني عاليين شي شويه، المهم حاولت نقرب لكم باش تشوفوا les motifs اللي فيهم. وكاين هاد distributeur هذا اللي الثمن ديالو هو 109 دراهم، هذا مختلف على داك اللي كان كتحط بزاف مرجان. voilà كيفاش كيجي على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا في la vidéo. وكاين هذا ال mug هذا اللي دايرينو على حسب la CAN، يعني فيه drapeau المغرب وفيه كره، الثمن ديالو هو 15 درهم، راه فيهم la quantité. بالنسبة للكيسان فيهم un large choix، غير انا حاولت ما نصورهمش لكم حيت ما كانوش دايرين فيهم promotion. هذوك اللي كانوا دايرين فقط 35 درهم ولاو دايرين لهم 60 درهم، 70 درهم، 80 درهم، فما صورتهمش. كاين هاد الطباسل هادو اللي الثمن ديالهم هو 12 درهم، هكا كيجيو carré في اللون الابيض. voilà كيفاش كيجيو. كاين ايضا هاد الطبيصلات هادو اللي الثمن ديالهم هو 23 درهم، راه كاين فيهم des designs مختلفين، رسمات مختلفين. كاين اللي فيها هاد الرسمة هادي كما كتشوفوا، كاين هادي، voilà، وكاين حتى هاد الموديل هذا. انا غادي نحاول نوريه لكم، كيجي على هاد الشكل هذا كما كتشوفوا. الا وصلتوا لهنا وعجبتكم la vidéo، ما تنساوش تضغطوا على زر الاعجاب وتشتركوا في القناة فضلا وليس امرا، باش هكا كنزيدوا كنتشجعوا نصوروا فيديوهات اكثر. وشكرا لكم. كاين حتى هادو اللي صغارين شي شويه، فيهم 15 سنتيم، الثمن ديالهم هو 20 درهم. حتى هما راه فيهم des motifs اللي مختلفين، يعني راه عندكم le choix فين تختاروا فين تعزلوا. كاين حتى les coupelles ديالهم اللي فيهم 13 سنتيم. voilà كيفاش كيجيو، حتى هما راه فيهم تقريبا نفس الرسمات ونفس les motifs، نفس les designs. المهم راه كاين un large choix، انا راه صورت لكم غير شوية بزاف، غير داكشي اللي كاين الفوق. voilà، وكاين هادو فيهم 29 سنتيم، يعني كيجيو كبارين، الثمن ديالهم هو 30 درهم للطبسيل. voilà، راه كاين حتى اللي فيهم des macarons، فيهم هادي. المهم هادشي اللي كتلقاو هنايا راه غتلقاو في الصغار وفي الكبار، يعني راه عندكم le choix انكم تختاروا وتعزلوا. voilà، انا حاولت نصور لكم يعني des designs اللي ما سبقش ليا صورتهم ليكم. وكاين هاد les bols هادو اللي الثمن ديالهم هو 60 درهم. نتمنى انكم تعطيونا الاراء ديالكم في التعليقات الا شفتوا شي حاجة وجاتكم غالية في الثمن او الثمن ديالها مناسب، هكا نشاركوا الاراء ديالنا باش كلشي يستافد. كاين هادو ديال la marque Passion، في الثمن ديالهم هو 10 دراهم، كيجيو على هذا الشكل هذا. La marque Passion راها غنية عن التعريف، يعني البورسلين ديالها زوين صراحه، qualité ديالو زوينة والثمن ديالهم مناسب. كاين هاد les brosses moquette، هادو الثمن ديالهم هو 4 دراهم. هادو راه فيهم الالوان، بالحق فيهم غير شي وحده، ماشي بحال هادوك اللي كيكون فيهم زوج. كاين هاد les bols، هادو كيجيو جوج بثمن ديال 30 درهم. الحواف ديالهم كيجيو في الوان مختلفه، فيهم الخضر والأحمر. بالنسبة لهادو فراه فيهم ثمن مناسب، جوج كيبقاو بالثمن ديال 8 دراهم، ديال الزاج كما كتشوفوا في la vidéo. بالنسبة لهاد ال set ديال la marque هاست جيفر، فراه فيه جوج مقالي وكاسرونه، كيجي على هاد الشكل هذا كما كتشوفوا. هذا دائما تنصوروا لكم هاد la marque، اكثرية كتكون عند مرجان. وكاين هاد ال pack هذا اللي كيجيو فيه خمسة ديال الكاسرونات ديال la marque اريان، هادي راه خداو منها من الناس بزاف صراحه. الثمن ديالها 250 درهم، la matière ديالهم زوينة وحتى تقالين في الهزه. بالنسبة لهادو فراه خمسة ديال الكاسرونات كيجيو بالثمن ديال 229 درهم. المهم كيجيو على هذا الشكل هذا في هذا اللون هذا ال gris. كاين ايضا هادو الثمن ديالهم 219 درهم في اللون الاحمر. هادو جاوني خفافين شي شويه، ماشي بحال الاولين. المهم اللي جربت شي حاجة من هادو تشارك معنا الراي ديالها في les commentaires. كاين هادو الثمن ديالهم 99 درهم، هادو خفافين بزاف، في كيجيو فيهم ثلاثه. كاين هاد الكاسرونه هذا اللي فيه هذاك le bac verseur، كتهز 900 مليلتر، هكا كتجي ديال ال inox كما كتشوفوا. الثمن ديالها هو 65 درهم، تيبقى الثمن ديالها مناسب الصراحه. كاين هاد les rangements هادو en plastique اللي الثمن ديالهم هو 20 درهم، كيهزو تقريبا 5 لتر، فيهم هذا اللون هذا كما كتشوفوا بهذوك les motifs. هادو الناس صراحة خداو منهم بزاف، راه كانوا فيهم يعني الالوان مختلفه. كاين هاد les tables à repasser هادو اللي الثمن ديالهم 129 درهم في بلاصة 189 درهم. انا غادي نحاول نوريكم عن قرب. هكا تشوفوا la matière ديالها، راه يعني عندهم الكاطر ديال ال métal كما كتشوفوا. Voilà، فيهم الفوقاني كيبقى ب des motifs مختلفين. كاين هاد les boîtes الصغيورين هادو كما كتشوفوا ديال الزاج، عندهم الغلاقه ديالهم، الثمن ديالهم هو 9 دراهم في بلاصة 12 درهم. وبالنسبة لهاد les boîtes هادو كما كتشوفوا ديال الزاج، حتى هما راه كيتسدوا باحكام، الثمن ديالهم هو 20 درهم في بلاصة 25 درهم. وما تنساوش تضغطوا على زر الاعجاب وتخلوا لنا commentaire باش هكا كنزيدو كنتشجعوا، وما تنساوش تشتركوا في القناة الا ما كنتوش مشتركين. بالنسبة لهاد les plats au four فراه الثمن ديالهم هو 30 درهم في بلاصة 60 درهم، كيجيو على هاد الشكل هذا كما كتشوفوا في la vidéo. اما في هذا الموديل فراه نقصوا ليه في الثمن، ولا الثمن ديالو هو 70 درهم. كان سبق لي صورتهم لكم فيديوهات سابقه، كانوا دايرين ليهم ب3 ب99 درهم، يعني راه نزلوا ليهم في الثمن، كيجيو على هذا الشكل هذا كما كتشوف. بالنسبة لهذا ال moule هذا ديال les muffins ولا les mini cupcakes فراه الثمن ديالو كيبقى ب 49 درهم في بلاصة 59 درهم. بالنسبة لهادو اللي كيدخلوا الفرن فراه الثمن ديالهم هو 33 درهم. Voilà كيفاش كيجي فيه 32 سنتيم. وكاين هذا بالثمن ديال 19 درهم في بلاصة 32 درهم. نتمنى ان la vidéo تكون نالت الاعجاب ديالكم. تلقاو ان شاء الله فيديوهات جايين. خليتكم على خير، مع السلامه.